ديال العقد ديال السي الوزاني مع فريق الوداد، ويمكن كل شيء كيهضر على البرناكي غرق الوداد في 140 مليون وداك الشيء، واخا مزيان. alors غير باش نعطيو لكل واحد الحق ديالو، حيت الواحد ما خصوش يكون نكار الخير. les ingrats كاينين موجودين، ولكن الواحد ما ينساش الخير وما ينساش الواحد، كل واحد نعطيوه الحق ديالو. اولا السي البرناكي ودادي، ما يحيد لي حتى شي واحد، ودادي كيحب الوداد وكيبغي الوداد. هذا البرناكي اللي دابا حسبتو عليه 140 مليون، هذا البرناكي فاش شد الوداد باقي عاقل، كان واحد ثلاثة د اللعابه الوداديين كانوا كيتمناو غير يجريو عليهم، ما يشوفوهمش في l'entraînement. هذاك سامبو جاب به 400 مليون، زولا جاب به 400 مليون، وعطية الله اللي كان حط صافي غيفك مع الوداد وغيمشي فابور جاب منه 450 مليون. غير هادو بثلاثة دخل الوداد واحد المليار و200، دخل الوداد مليار و200. مزيان. هاد البرناكي اللي دابا كتهضروا معاه على 140 مليون، العام اللي فات هنا الوداد هو دخل مليار و200، حيد الوداد واحد 3 المليار اللي كانت غتغرق فيها ديال النزاعات هادوك ديال الجاره الشرقية والليبي، حطوا فك العقود ديالهم مع الوداد، كانوا غياخذوا واحد 2.5 المليار، فك معاهم بواحد 280 مليون صيفطهم. بواليا كانت عنده شي 280 مليون حتى هو صافي، هذاك تحكمات ليه وكلشي، قضى معاه الغرض بشي 120 ولا 130 الف دولار. شو شحال ربح الوداد ديال الفلوس، بلا ما نهضروا على ذاك الركراكي كانت عنده شي 150، عطاه ما عرفتش شي 5 ولا 10 المليون. احناش، بوسفيان، مترجي، باعوش، فقيامه قيامه ديال les affaires اللي ربح الوداد فيها بزاف ديال الفلوس. دخل مليار و200 وحيد على الوداد واحد 3 المليار ديال النزاعات. دابا نتوما بغيتو توقفوا غرق الوداد في 140 مليون، زعما والله تا زعما انا نحشم نقول هاد الهضرة. ها الموازنة، مع العلم مع البرناكي حتى واحد ما مشى للنزاعات، حتى واحد ما مشى للنزاعات، حتى واحد، كل شيء جلس معاه في الطابله. خويا شحال الوداد كذا، هادي هاك شويه، 10 المليون هنا، 20 مليون هنا، فك عباد الله. ها 2.5 مع هادو اللي قلنا كاملين، واحد 3 المليار النزاعات كانت فابور. مزيان. مع العلم ان ايت منا فاش جا الوداد راه مشاو معاه واحد 10 لعابه النزاعات، ها مول 500، ها مول 300، ها العملود، ها حداد، ها أوناجم، ها ابو الفتح، ها قدارين، ما حتى واحد ما هضر. mais bon ما ندخلوش في هذا le détail، d'accord. نجيو للعقد في حد ذاته. دابا سبحان الله العظيم، دابا بعض المرات الواحد فاش كيكون عنده المشاكل وداكشي كيخرج شي معلومة باش واحد يتلاها فيها، باش يبقاو الناس شادين 140 مليون، كنتظروا المنخرطين اش غيديروا، غرقنا. مزيان. السي البرناكي داز معانا هنا قال لينا هاد الاستاذ الوزاني هذا لا علاقة له بفريق الوداد، هاد الوزاني انا هذا سينيت معاه انا عقد مستشار ديالي انا. والسي الوزاني حتى هو دار واحد التدوينه واكد فيها نفس الهضره، قال بانني انا مستشار الرئيس، انا مستشار الرئيس. هذا الرئيس سي البرناكي كيخلص هاد الوزاني من فلوسه ديالو، ماشي ديال الوداد، عمره ما تخلص من الوداد، كيخلصوا البرناكي من فلوسه. مازال نتوما دغيا حكمتوا لهذا الوزان، حكمتوا ليه. دابا نتوما راه نتوما اللي باغيين تغرقوا الوداد، حيت صافي بالنسبة لكم هو ربح القضية ودا 140 وغرق الوداد في 140، وانتوما اللي غتغرقوا الوداد. اما قانونيا هذاك البرناكي داير معاه contrat، هو الى السي الوزاني حط النزاعات وبغى يمشي حقه، عنده contrat، بغى ما تعرف يجيب الله التيسير ويقضي شي حاجه. اما قانونيا هذاك السيد عنده عقد مع البرناكي، هو البرناكي كيقول لك راه عنده عقد معايا، والسي الوزاني اكدها في التدوينه ديالو، قال لهم انا مستشار الرئيس ماشي مستشار الوداد. ثالث حاجه. القانون ولا النظام الاساسي ديال الجامعه، فاش كتمشي l'article 69 كتكون محددة النزاعات اللي كاينه، مدرب مع الفريق، اللاعب مع المدرب، préparateur. ما فيهاش في النزاعات، ما فيهاش مستشار مع الفريق، ما فيهاش رئيس مع الفريق. اذا في الاصل النزاعات اللي هو مشى ليها قانونيا ما عنده ما يربح، الا لو بغيتو تربحوه نتوما، حيت هو لا، حيت هو راس الوداد صافي ربح. خطيرة صاحبي، خطيرة ان الناس غير كينساو. عرفتي بحال هذا البرناكي زعما طاح من السما غرق الوداد. هو راه يلاه ربحهم مليار و200 ويلا حيد عليهم 3 المليار، ولكن لا، باع الرتبة الرابعه. حنا دابا ياك السي ايتمنى في المكتب بغينا يخرج لينا نيت واش الفلوس ديال الجامعة دخلات ولا ما دخلات، واش نيت ما كايناش الفلوس ديال ال quatrième في place، ولا واش دوزوا لهم ديال ال cinquième. هذا الموضوع هذا داز، ما كرهناش يجبدوا لينا يقولوا لنا راه الجامعة ها دوزات لينا ولا ما دوزاتش لينا، ولا عطاتنا ولا ما عطاتناش، ولا الرتبة الخامسة واش خديناها ولا ما خديناهاش، باش نعرفوا. هذه الاعلام زعما ما فيها باس، mais bon زعما شفت بان 140 مليون غرقنا، 140 140 مليون، نيري نيري 140 مليون، ولكن مليار و200 اللي ربح الوداد و3 المليار اللي حيد على الوداد، حتى واحد ما تفكر، ما كيتفكروهاش. لا، ما نتفكروهاش، تفكروا هاد 140 واش صرفه. وراه انتم اللي بغيين تعطيو لهاد الوزاني 140 مليون، اما الوزاني راه راس الوداد راه ما خدا حتى فلوس، ما خدا حتى 1000 فرنك، باقي ما غرق، ما دار حتى شي حاجه. هو الزاني الا بغى يدير حقه قانونيا عنده ورقة بغى يخدم بها، ما تعرف يجيب الله تيسير، الله يسهل عليه. اما في القانون ما عنده ما يربح من الوداد، الا عنده شي حاجة راه عنده مع البرناكي. اما الوداد بعيدة على هاد l'affaire هادي، لا الرئيس ديال الوداد السي البرناكي لا به. هو كيأكد في التدوينه ديالو بانني انا درت عقد مع مستشار ديال الرئيس، وفاش غينتهي العقد ديال الرئيس حتى انا كنتهي معاه. الا بغى يدعي برناكي ولا بيناتهم هذاك شغلهم، اما الوداد ما عندها علاقه. اما لا سمعتكم انتوما نقول صافي السيد خدا وربح ودا الفلوس. زعما فاش كتجي تبغي تفهم كتقول ما يمكن، ولكن mais bon، لا حول ولا قوة الا بالله. راه هذا البرناكي راه ودادي، وراه واحد الوقيته عاش الفترة الذهبية ديال الوداد، كان من الناس اللي خدموا فيها وجابوا الالقاب وخدموا الوداد وعطاو الوداد، وكيبقى ودادي ودادي، بغى اللي بغى وكره اللي كره. راه دابا المكتب ديال الوداد فيه شي وحدين لا علاقة لهم بالوداد كاع، الريحة الوداد ما عارفيناش، وراه جالسين وفينا هما بعدا ما كاينينش. mais bon، نتمناو الخير ان شاء الله. السي البرناكي كيبقى ودادي، عطى الوداد سنوات وهو في الوداد، 10 سنين مع سعيد الناصري ديال الالقاب وديال العز ديال الكره المغربيه. هذاك السيد كان خدام معاه، وفاش الوداد ربح الوداد الملاير وعطى الوداد ودار داك الشيء اللي في جهده، بالرغم من داك الشيء اللي كان كله، بالرغم من المشاكل كلها، mais ربح الوداد. حنا نشوفوا هادو اللي مشاو دابا دعاو الوداد، شحال من واحد مشى دعا الوداد، شحال من واحد مشى حط الوداد، شحال من واحد غادي غيخرجوا، نشوفوا واش غتقولوا نفس الهضرة ولا ما غتقولوهاش. ولا اليوم حيت عبد المجيد لا راه غرق 140 اوي 140 مليون. ولكن مش هذا هو المشكل، المشكل هو انتوما هادو اللي كيهضروا كيروجوا هاد الهضرة ديال بحال الحكم خرج صافي، السي صافي خدا ال 140، وهذيك 140 هي اللي غطيح الوداد، هي اللي غتغرق الوداد، 140 اللي غتغرق الوداد. زعما شوية ديال la reconnaissance اصاحبي، وعاش كلمة طيبه، زعما ما كاينش اللي سمعكم نتوما يقولوا هذا صافي خدا الفلوس. السيف يلا يلا راسل الوداد، واخويا انت تراسل الوداد، جاوبوا الوداد، جاوبوه، قولوا السلام عليكم خويا، انت عندك هاش عندك واش عندك، ونمشيو النزاعات وندافعوا على راسنا وناخذوا. واخا من هادشي كله وايتمنى راه صاحب البرنامج. الو خويا عبد المجيد، كيفاش ياك هذاك النهار قلتي راه هذا صاحبك وجبتيه وهو خدام معاك، وعيط عليه وقول لي خويا فكنا مع هذا السيد، بينك انت وياه فكنا، والاسرة والعائله وقت اللي كنبغيو عائلة اخرى والصباع تبان لي شي عائله. وعيط للبرنامج يقول لي خويا ياك خويا تمسيني مع هذا، فكنا معاه صافي، وخليه منه ليه يتفاكوا بجوج، يتفاهموا بيناتهم ولا يتفاكوا بيناتهم. زعما خصنا نخرجوا 140 مليون غرقنا، ويا راه ساهله، تليفون ايتمنى الو فين اخويا عبد المجيد ça va فكنا من هذا، يفكك منه. mais bon، تمناو الخير، تمناو الخير. ها الواحد ما يكونش نكار الخير، ما ينساش، واحد دغيا كنساو حنا دغيا دغيا، واحد كتمحي نسى. Mais bon، راه عبد المجيد غيبقى دائما في التاريخ ديال الوداد، دائما عاش مع سعيد الناصري، الله يفكو، عاش مع الالقاب وكان جاب مع الالقاب، وجا في واحد الفترة اللي كانت اصعب فترة في التاريخ ديال الوداد، مرحلة انتقاليه. راه ما في، راه impossible تفيق من النعاس وتعوض سعيد الناصري. سعيد الناصري ما كيتعوضش، ما كاينش، ما impossible. جا مرحلة اللي كانت صعيبه، خدا الوداد، دار داك الشيء اللي في جهدو، فك اللي فك. تحسب ليه بانه دخل الوداد مليار و200 وحيد على الوداد واحد 3 المليار. تحسب ليه هذه في التاريخ، حتى ما يحيد عليه. ما هادشي ديال 140 مليون، هادشي كنبغيو نغطيو الشمس بالغربال ونبغيو نكريو ال buzz ونكريو في التخربيق. راه ما غاديش دوز عندنا حنا التخربيق. حنا راه كل واحد نعطيو حقه. اللي دار شي حاجة مزيانه غنقولوا راه مزيانه، واللي دار شي حاجة خايبة راه غنقولوا خايبه، والديالي ديالي وديالك ديالك. اما حنا باش نمشيو مع الموجه ونبغيو نقولوا هادي باش نحيدوا هادي ولا نخبيو هادي، هادشي راه ما كاينش. راه الوداد فوق الجميع، فوق كل شيء. اللي دار شي حاجة في الوداد مزيانه راه كيتذكروا التاريخ، واللي دار شي حاجة خايبة راه كيذكروا التاريخ. حنا كنعطيو لكل واحد حقه، هذا الشيء اللي عطى الله والسوق. D'accord.